بعبدة كلها. بعبدة بعبدة. بعبدة كلها. عقبال ما ناخذ بعبدة نحررها من الرئيس اللي بده يجي. على طريق جديدة. خليها تشت رصاص اليوم على طريق جديدة. حرام أوادم. دفعتوا شي قنبلة؟ هينا بشار. هينا عيون بشار الأسد، ما تزعل. لمين بدكم بعد؟ هيدي لعيون الحج ابو مصطفى لمين بري. صاروا 200، بعد بدكم؟ او قلبك 200. عقبال ما ناخذ بعبده يا شباب. امين. اللهم صل على النبي. عم بتشتي على طريق جديدة. يا عمرني طريق جديدة كده رح تشتي. 300 بعد؟ بعد. ما بقى في ذخيرة ولا؟ يلا فقع، يلا فقع، يلا بس بكفي على قد. السلام عليكم جميعا. السلام عليكم، كل نصر وانتم بخير. حبيبنا.